في كرة القدم الحديثة، لم يعد دور الظهير يقتصر فقط على المهام الدفاعية، بل أصبح ركيزة أساسية في صناعة اللعب وقيادة الهجمات من الأطراف. المنتخب المغربي يمتلك أظهرة هجومية قوية ومتنوعة، تقدم توازناً بين الدفاع والهجوم، وتمنح المدرب مرونة تكتيكية في مختلف الأساليب. السرعة، القراءة التكتيكية، التنوع في الأدوار، والقدرة على تحقيق عرضيات ناجحة تظهر أن الأظهرة لا تقل أهمية عن المهاجمين في مباراة واحدة. قوة المنتخب في الأظهرة الهجومية. المنتخب المغربي يتميز بقدرات هجومية عبر الأظهرة من جهتي الملعب. الجهة اليمنى، لاعب أساسي عالمي المستوى، يعزز التفوق العددي ويخلق الفرص. الجهة اليسرى، سرعة، انسجام في التمرير، ومساندة هجومية قوية. المرونة في التحول من 4-3-3 إلى 4-4-2 أو 3-5-2، وكذلك القدرة على الاعتماد على لاعبين يمكنهم اللعب في أكثر من مركز على الأطراف، يمنح المنتخب المغربي تنوعاً تكتيكياً كبيراً في مواجهات مختلفة. أشرف حكيمي، المركز ظهير أيمن هجومي، النادي الحالي باريس سان جيرمان، أحد أسرع الأظهرة في العالم، يمتاز بالاختراق السريع لعمق الملعب، العرضيات المتقنة، والقدرة على تسجيل الأهداف وصناعتها. نصير مزراوي، المركز ظهير أيمن، وقابل أيضاً للعب كظهير أيسر، النادي الحالي مانشستر يونايتد، يمتاز بالمرونة التكتيكية، يملك القدرة على اللعب في كلا الجانبين، بالإضافة إلى أدوار دفاعية أو دعم الوسط، ما يجعله خياراً مهماً في تشكيلات متنوعة. زكريا الواحدي، المراكز جناح أيمن أو ظهير أيمن، النادي الحالي KRG جينك، شبابي سريع، يمتاز بالاندفاع للهجوم والقدرة على خلق التوازن بين الأدوار الهجومية والدفاعية عند تطلب التكتيك. محمد شيبي، المركز ظهير أيمن، النادي الحالي بيراميدز FC، لاعب متمرس يقدم توازنا دفاعيا وهجوميا، ويمكن الاعتماد عليه في المباريات التي تتطلب تشغيلات دفاعية قوية مع اندفاعات متوقعة للأمام. أناس صلاح الدين، المراكز ظهير أيسر أو جناح أيسر، النادي الحالي PSV أيندهوفن، سرعة ممتازة وقدرة على ربط اللعب من العمق إلى الجناح الأيسر، ما يمنحه قيمة هجومية إضافية. سفيال الكرواني، المركز ظهير أيسر، النادي الحالي FC يوترخت، يعد خياراً قوياً للدور الهجومي والظهير الأيسر التقليدي، بقدرة على التوازن بين التغطية الدفاعية والاندفاع الهجومي. الثنائيات التكتيكية حسب أنظمة اللعب، مع شرح الأسباب. 1. نظام 4-3-3 هجوم مفتوح، اليمين حكيمي، اليسار صلاح الدين. أسباب: حكيمي يفتح العمق الهجومي على الجهة اليمنى بسرعة وقدرته على نهاية الهجمة. صلاح الدين يدعم الجهة اليسرى بسرعة وتعاون مع الجناح. هذا الثنائي مثالي للهجوم المكثف واستغلال الأطراف في خلق الفرص. 2. نظام 4-2-3-1 توازن دفاع وهجوم، اليمين مزراوي، اليسار الكرواني. أسباب: مزراوي يمتلك انضباطاً تكتيكياً ويمكنه المساندة الدفاعية عند الحاجة. الكرواني يوفر انسيابية هجومية على الجهة اليسرى مع دعم دفاعي جيد، مثالي عندما يحتاج الفريق إلى إعادة التوازن والتحكم في الوسط والدفاع. 3. نظام 4-4-2 ثنائي أمامي وعرضيات، اليمين حكيمي، اليسار مزراوي. أسباب: هذا النظام يعتمد على ثنائية الهجوم في العمق، وجود حكيمي في اليمين يضمن تهديداً سريعاً للأجناب. مزراوي كظهير أيسر يقدم توازناً وقدرة على الربط بين اللعب الدفاعي والهجومي، ثنائي قوي يمكنه تحقيق العرضيات لدعم المهاجمين في خطين أماميين. 4. نظام 3-5-2 سيطرة وسط واندفاع أطراف، اليمين الواحدي، اليسار الكرواني. أسباب: الواحدي والكرواني قادران على دعم الجناحين مع سيطرة وسط قوية،
في هذا النظام يلعب الأظهرة أدواراً هجومية أكبر كجناحين، مما يمنح الفريق تفوقاً عددياً في الأطراف. 5. النسخة الاحتياطية خبرة وتوازن. اليمين شيبي، اليسار صلاح الدين أو الكرواني. أسباب: شيبي يوفر خبرة دفاعية ومعرفة مواقف. الجمع مع لاعب شاب يمنح الفريق مرونة وخيارات تكتيكية مرنة. الخلاصة التكتيكية: حكيمي لاعب أساسي في كل الأنظمة، لأنه يضمن تهديداً هجومياً مستداماً من الجهة اليمنى، ولاعب يمكنه وضع الدفاع الخصم تحت ضغط دائم. مزراوي يتميز بالمرونة التكتيكية، فيستطيع اللعب كظهير أيمن أو أيسر، ويسهم في التوازن الدفاعي والهجومي في عدة أنظمة. الاختيارات بين صلاح الدين لواحد وكرواني تمنح المدرب خيارات تكتيكية متنوعة حسب طبيعة المقابلة والاستراتيجية المطلوبة. النتيجة: المنتخب المغربي يمتلك تنوعاً مذهلاً في مركز الظهير، ما يجعله أداة هجومية ودفاعية في نفس الوقت، قابل للتكيف مع الأنظمة المختلفة: 4-3-3، 4-2-3-1، 4-4-2، 3-5-2، مما يعطي المنتخب قوة وثباتا في أداء المباراة مهما كان الخصم.